ويدين مشاقيقة مصرمان لكن ولاية أساس كله أساسا عدنا ويوكي شقاصهان marka inta kale waxaan u nahay shuhuud markaati waa nikaax meesha loogu talagalay in mala aanu ka soo qayb galo si bari la isugu aqoonsada faa'iido weyn ay leedahay waxaana ku tagi doonaa insha Allah eeday odayaalka xaggooda ka soo dhamaato ayadoo lagu dhigo masaajida gudaheeda lagu dhiso aqadka oo ka dhaco masjidka gudihiisa ayana waa sunno in masjidka dhex yeela waa shay sunnaha wanaagsan in iclaamka asaga la helan insha Allah waa samay doonaa hadday laakiin maadaama waxa looga weecda ay tahay qurbaan laazim caruus waliima ay jirto ayaa masjidda laga baqaa insha Allah ta'ala waan ku tagi doonaa kaas aan loo qarshiraa doona insha Allah ta'ala innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيقول الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبطن منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أن ألا تعولوا وآتوا النساء صدقاتهن النحلة الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها أن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم يا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك الآيات لقوم يتفكرون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول صلى الله عليه وسلم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي ما أكرم النساء إلا كريم وما أهانهن إلا لئيم النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين حسن دون عدو الله وهو سنة الأنبياء وفعل الأنبياء وشعائر الإسلام وجنة من الفحشاء وإذن وأدب من رب السماء والأرض يجعل البعيد غريب ولد نبيا نصبا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول المعبود الله والمصطفى رسول الله وغير ما عمل به كتاب الله هو الهادي المفرق بين الحلال والحرام أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف صريح بإحسان زوجتك وأنكحتك عائشة عبد الرحمن يوسف بوكالة وليها إياي بمهر قدره $1000 أمريكي حال في ذمتك ولها المطالبة منك متى شاءت. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. عائشة عبد الرحمن يوسف أولي ولي وكيش أيام كون نكاح يوم مهر كيد أو يكون دور أنو أمريكا مهر كيد نكاح صبا مهر كاسي نكاح صبا سمع الله وسمعكم ما ويدكم بارك الله لكم وبارك عليكم ومتعوكم بالخير سيفع الله مشحرده مسا قبلي ما جوغان بيا حدي قبلها لو وايو رقا مشحرده يا وبلا توفيق
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. قلت يا جبدي يا